انت بالبداية من تزوجتين متعذبتي ويا العيال. شايله هم اصلا للچنه شلون راح اجيبها، اخاف. تخافين من الچنه تروح تطلع مو حبابة وياك؟ يعني مو بس وياي، ويا ابني ووضعها، اخلاقها، يعني هي شايله هم. إيه. وهالواحد؟ لا، عندي بعد اصغر. احكي لي مواصفات الچنه، او خلينا نحكي نرجع لك. انت من تزوجتي هم تعذبتي من سكنتي ويا العيال؟ اي والله، اي والله، اي والله، يعني كنت كل شيء ما اعرف، شبعنا تكفخ. هسه چنتك اذا اجتي شلون حتتعاملين وياها؟ مثل ما تعاملتي انت؟ تروح لاهلها، بس ما احب تطلع يم جيران، سوق بوحدها، بس هالنقطتين ما احب، وتحترم ابني فقط، ها هي والصونه، شو تريد تسوي خلي تسوي. الظاهر شفتي محرومة من بيت الاهل، انه ما تروحين لاهلك هواي. بس انا بنتي متزوجة همينه يعني وعندي يعني، بس قصدي يعني شلون هواية اشوف بنات هسه دا يتزوجن، يمنعوهن، لا تروحين لاهلك، روحي شوية وتعالي ومن هالحركات. لا، انا ما انحرمت الحمد لله.